رقات بالجبن هن من المقبلات السخنة اللي أول شيء بنطلبها بالمطاعم. شو رأيكم إذا بقلكم رح نعملها أطيب من المطاعم ومن الصفر من العجينة؟ خلينا نبلش. 200 جرام من الطحين، بنزيد عليهم نص ملعقة من الملح، نخلط شوي صغيرة، نفتح بالنص مثل جورة صغيرة، معلش إذا عزنا إيدينا، بنزيد عليهم 100 ل 110 مليلتر من المي. بنبلش من جوا، بنبلش نخلط، ايدينا نضاف، وهلا بنجرب نمزج كل المكونات سوا حتى لو العجينة شوي عم بتلزق. بنكمل دعك بالعجينة. أول شيء رح تحسوها عم بتلزق على إيديكم، بس مع شوية دعك رح تتماسك كلها سوا وتتغير. جربوا ما تزيدوا لها ولا نقطة طحين. نحن هلا بدنا ندعك لمدة 5 ل 7 دقايق لحتى نفعل الشبكة تبع الجلوتين اللي هلا عم تشتغل لحتى تشبك على بعضها. بعدين بيصير عندنا عجينة متماسكة مثل ما نحن بدنا إياها. بعد 5 ل 7 دقايق نرجع نبرمها بهالشكل لتصير على شكل طابق. نرجع بهالشكل بندخل من تحت لجوا لنشد العجينة من برا. وطريقة تانية فينا نحطها على مسطح ناشف، نرجع بهالطريقة بنقلبها لعنا لنشد الجلدة تبع العجينة من برا، وهيك بنكون تأكدنا انه شبكة الجلوتين مشي حالها. واذا بنكبسها بهالطريقة بنعرف انه بترجع لمحلها. وكمان لازم نتركها تقريبا ربع ساعة للعجينة لحتى ترتاح. ارتاحت العجينة، قدح صغير بالنص مثل الدونات، نفتحها بهالشكل، نرجع بنقصها، بنفتحها كمان بهالشكل، بنمدها نرجع لحتى تصير كلها سماكة وحدة بهالشكل، بنقسمها ل5. بنحطهم على جنب، ناخد وحدة، شوية طحين على الأرضية، ما تكتروا كتير. بنجرب نبرمها بهالشكل، ايدينا خلوهم ناشفين كرمال ما تلزق على العجينة. ناخد طرافة نزتها لتحت بهالشكل، نرجع برمة صغيرة. نحن عم نبرم أصابعنا عم بيدخلوا العجينة من ميلة جوا، برمة صغيرة، نرجع بهالشكل نبرمها برم ليصير عنا عجينة على شكل دائرة. من بعدها ناخد وحدة نفتحها شوي، شوية طحين من فوق، شوية طحين على الشوبك. نبلش الرق بهالطريقة. نرجع حتى تصير العجينة تقريبا بال15 لل20 سنتي، بنشيلها بهالشكل نحطها على جنب. نرجع ناخد وحدة تانية، شوية طحين على الأرضية، كمان كبسة صغيرة طحين من فوق، بنرق. وهلا لآخر وحدة بهالشكل نشيلها نحطها حد اخواتها. هلا ركزوا معي منيح، شوية طحين، نقلب اول عجينة بنحطها بهالشكل، شوية زيت نباتي ندهنها من الميلة، شبعوها مزبوط، ما تخافوا اذا دلقت لبرا.
الثانية كمان مثلها بنحطها بهالشكل، كمان شوية زيت شبعوها مظبوط، وشوية طحين على عجينتين فوق الزيت، وبنقلبهم على بعضهم بهالطريقة. آخر عجينة بنحطها ندهن فوق الزيت كمان على آخر وحدة، رشة طحين على 2 كمان نقلب بهالشكل. وهلا من بعد ما حطينا العجين كلها فوق بعضها، رشة طحين صغيرة من فوق، وكمان نرجع منرق. والهدف من الرقة هلا هو لحتى نقدر نعطيها سماكة أقل للعجينة، وهيدا اللي بيعطيها القرمشة اللي نحن بدنا إياه بالرقاقات. أول ميلة نرجع على مهلنا، بنشيل الخمسة نقلبها بهيدا الشكل، بنظبط العجين على الأطراف، نرجع رشة طحين على تاني ميلة كمان بنرقها لتصير تقريبا بشكل دائري. وهلا على مهل نرجع نقلب لآخر مرة كمان رشة طحين. العجينة تقريبا لازم تكون كلها سوا بين ال 25 و 30 سنتي. نرجع صينية خليها تكون شوي كبيرة لحتى نقدر نتحكم بالعجينة. ننقل العجينة مثل ما هي عليها، بندور على أهدى نار عنا إياها. أول شيء بنخلي العجينة تقريبا 15 ل 20 ثانية بس لحتى تحمى الصينية، بعدين بنبلش نقلب كل 10 ثواني بالعجينة. نقلبها لأول مرة بشكل كتير سريع ودقيق. طلعوا من اللون شوي، استوت العجينة بس بنفس الوقت ما لطعت، ما غيرت لونها ولا احترقت. نرجع كمان 15 ثانية على تاني وجه لتستوي الميلة الثانية. الهدف من هالحرارة بس كرمال يوصل لقلب العجين لجوا لحتى يفك هيدا الزيت، ونقدر نشيل بعدين العجينة عن بعضها. طلعوا على تاني ميل. نرجع هلأ كتير مهم 10 ثواني على كل جنب. منعد 10 ثواني، نرجع كمان بنقلب. ما تخلوها كتير على ميلة وحدة، ما بدنا لا نلون ولا نحرق العجينة. كمان 10 ثواني بنرجع بنقلب. انتبهوا على ايديكم. كمان قلبة تقريبا بدنا نقلبها بحدود ال10 مرات لحتى تكون اخر شيء جاهزة عنا. اخر قلبة بنقلبها دغري لحدنا بنطفي. وهلا بدنا نبلش نشيلهم عن بعضهم بهالشكل. كمان عجينة بس شوفوا كيف طلعت، كيف عم بتلالي ايدي لتعرفوا قديش رقيقة، وهيدا رح يعطيها القرمشة يلي بدنا اياها للرقاقات. كمان على جنب واخر وحدة. وهلا بنقربهم كلهم لحدنا على النص. نرجع سكين، بدنا نقص الأطراف لحتى نجلس العجين. أول طرف تقريبا بدنا إياهم عرضها بال15 سنتي وطولها بال30 سنتي. نقلب كمان قصة من تاني ميل، نجلس الأطرافها. وشوفوا ملا عجينة الرقاقات رح يطلع معكم. هاي من أطيب وأكثر قرمشة وأرق عجينة ممكن تعملوها بالمطبخ. منقص بالنص لنحضرهم للرقاقات، بنحطهم فوق بعضهم بهالشكل وعلى جنب. فضلية العجينة اللي بقيوا معنا مش رح نكبهم، ليك شو رح نعمل فيهم؟ ناخدهم نفتحهم عن بعضهم، بنقصهم عشوائيا بهالشكل. شوفوا شو صار عنا. بنخليهم على جنب. 300 جرام من العكاوي
العكاوي نوع من الجبنة البيضاء، ملحة منا وفيها، وبتزيد طعمة كتير طيبة لخلطة الجبنة تبع الرقاقات. نرجع 70 جرام من القشقوان. قشقوان عكس العكاوي جبنة صفراء ومعروفة دسمتها. نرجع ننقل قشقوان مع العكاوي مع 100 جرام من الموتزاريلا على الخليط. خليط الجبنة بنزيد عليه ملعقة صغيرة من حبة البركة. نرجع ربع ملعقة من البهار، ملعقتين كبار من زيت الزيتون. نخلط. ما بنحط ملح بقلب الخليط لأنه عندنا نوعين جبنة منكهين للخلطة. على جنب 15 جرام من الطحين، فوقهم بنحط 30 جرام من المي. نخلط. وهي خلطة هينة بس لنستعملها لحتى نقدر نلزق العجينة على بعضها. على جنب بنبلش بأول عجينة بهالشكل. بنحط شوي من الجبنة، بنضبهم شوي على بعضهم، نلفقها بهالشكل بالثلاث أصابيع، بنرد لورا لحتى قد ما فينا نحكم الجبنة جوا. بنسكر من ميلة، بناخدها كلها بهالشكل، نطعجها للآخر كمان من تاني ميل، نطعجها بهالشكل كمان للآخر. بنبلش نبرم فيها لنوصل قبل الأخير بشوي. نرجع شوي من خليط الطحين والمي اللي حضرناه، نبرم على الآخر وعلى جنب. هلا خلصنا آخر وحدة على جنب، وكل شيء بيبقى ما بنعوزه بنغطيه بنحطه بالفريزر لحد 6 أشهر. من بعد ما حمي الزيت بنبلش نحط وحدة ورا وحدة. بعد 5 دقايق نحركهم شوي بس لحتى نتأكد مش ملازقين على بعضهم. وهلا بعد 7 دقايق بنحطهم على جنب لحتى يصفوا من الزيت، لحتى ما نكب شيء. فضلات العجين مثل ما هن بنفس الطنجرة. وبهالوقت بنزيد ملعقة من الزعتر المفضل عندكم، ملعقة من السماق، ونص ملعقة من نعناع اليابس. نخلط على جنب. وبعد 3 دقايق هول الفضلات بنصفيهم، ما بنحطهم لننشفهم دغري على الخليط. نخلط بهالشكل، نخلطهم مزبوط لمدة دقيقة. وهيك من ورا الفضلات فينا نعمل طبق جانبي حد الرقاقات. وهلا على الطبق، بس قبل اسمعوا شوفوا من العجينة قد ايه رح تكون مقرمشة معكم. بنصفهم بهالطريقة. بنرجع بنحط الفضلات اللي عملنا منه كمان طبق جانبي. وبس شوفوا شو ناطركم.